صباح النور، صباح الخيرات. كي صبحتوا البنات؟ ça va؟ كي راكم معايا؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير. يا دير بقاكم الكاطو تاع العيد. انا بقالي غير شوية طورنو حبات من هذا الكاطو والمقروط، وعاود درت الكحك. normalement راني حطيته في القناة تاعي، لكن باغي نعاود نحطه قريبا ان شاء الله بوصفه ما فيهاش المقادير بزاف وسهل، يجي هكا منتفخ. هذا هو الكحك تاع الغرب. المهم حبيباتي، اليوم باغي نجيب لكم واحد اللقطات هكا. قررت ال week-end بغيت نريح مخي شوية من تعب كاع تاع السيمانة، تاع العمل، تاع الدار، تاع القضيان، تاع الدراري، تاع باش تعرفوا بلي الامهات والله يسمح لنا من الوالدين، parce que حنا الامهات بكل صراحة عندنا واحد التعب، واحد الشقاء بالبزاف، surtout اللي عندها دراري. قلت قررت نوض week-end الى مدينة وهران، parce que حنايا وهران قريبه بزاف، ساعة رانا وصلنا. وقررت نخرج شوية هذاك الروتين، مساكين ولادي ما خرجوا ما والو، قلت نخرجهم شوية يدوروا يحوسوا. بغيت نديهم ال manège، راني دايرة واحد ال programme بغيتكم تشوفوا تدوا فكرة هكا، باش كل مرة هكا نخرجوا ولادنا نحوسوا بيهم. même حنا خصنا نديرو كما قالك، malgré كاع شقاوين نروحو نشقو، بصح كي تشوفي ولادك فرحوا فرحانين وزاهيين وكاع تقولي هذه هي الصح، وهذا هو التعب تاعنا يدوه ولادنا. المهم ما نطولش معكم في هذا الفيديو، دوك نوريكم لقطات من راحة، انا نسميها راحة تاع week-end. تبعوا معايا. وهنا بعد ما وصلنا الاوتيل تاع وهران، هذا الادف جاي في ال front de mer، parce que بغيت اوتيل يكون في ال centre-ville. هنا رانا رايحين كارو l'auto في ال parc. وهنايا بعد ما ريحنا ريزيرفينا ودخلنا الاوتيل وريحنا، عاود هبطنا، كانت زوج كيما هكا. وهنا رانا destination ال manège، راني حابة نديهم ال manège. وهذا اوتيل جاي en face directement ال front de mer. شوفوا front de mer، داك الهوا كان واحد الهوا ما نحكي لكمش، شباب شباب شباب. وكانت واحد ال circulation راها اكثر من بالعباس، والحمد لله سلكناها ورحنا ال manège. voilà بغيت نوريكم لقطات شوية من front de mer. bon دخلنا ال manège هذا تاع وهران، تعرفوا من وين ما دخلتلهش ملي كنت صغيرة، في شحال ça fait longtemps. هنايا كنا نشرو في التيكيات، شوفوا اول لعبه بغى يطلعها ولدي ونسي ما يطلعهم هنا. وهنا درنا pause parce que هنا ولدي جعنا انا وولادي في كل صراحة. كومونديت له ساندويش وانا بالزوج بيتزا. شوفي يا زل يا زل يا زل، هاي هاي. انا كل العاب راني نديكم لقطات باش تشوفوا. وهنا ولادي شبعوا ولعب حتى التيكيات بقاو مديناهم، والحمد لله. انا رانا مشاورين، كانت الساعة 6:30 هكا تاع العشية، بغينا نطلعو نتقهوو ونريحو باش نعاودو نهودو نتعشاو. وهنا بعد ما ريحنا في الاوتيل عاود هبطنا مع 8:30 هكا، وروحنا مطعم لطيفة اللي جاي في كاستور. شوفوا شوفوا بين هذيك الحريرة حماس. والحمد. الحميص تاعهم جاي شباب. هنا macédoine مخدومة غاية، هذاك هو الحميص. وهنا دوموندينا poulet بال frites وكاع خدميناه والبوراك روعة. وهنايا مي شاورنا من restaurant، تمشينا كذلك في الليل في الخون، قارينا l'auto او هبطنا تمشينا في هذا ال front de mer، وكان شوية هوا بارد، ما بطيناش بزاف parce que خفت على الباص وعلى الدراري. والله العظيم الناس غليتها غاية، surtout من شفت ولادي فرحوا بال manège ولعبوا غاية. هذا هو ال plaisir تاعي مع ولادي. وهنايا للغدوة، هنايا هذا هو restaurant تاع الاوتيل. شوفوا الاوتيل، مبغيتش الكاميرا بزاف. ونهار الزواج فوتناه نهار الزواج في المحلات، درنا في عربي بن مهيدي، في الحواني تاع وهران. وهنايا المشور يوم الثالث شورنا الصباح. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو حبيباتي، ونلتقي في فيديو اخر باذن الله تعالى. ونقولكم والله العظيم عطوا وقت لعمركم وخرجوا وحوسوا. مع السلامة.